مازال رانا نعانوا، قاعدين دروك نزقوا بالزايله، والله الا بالزايله بزاف. 2018 واحد ما عندوش الماء، الماء ما كاش كاع، خاصة في فصل الصيف، والناس هنا راهي مستثمره. طالبوا بحل سريع وعاجل، لانه الظروف راهي صعبة ودرجة الحرارة راهي مرتفعة. كاين دير 100,000 200,000 في السيمانة، واش خطره ثلاثة بزاف. الماء تاع الشراب رانا نزقو في الوطن، نزقو في الوطن من البلاد. يجيبوا لنا الماء تاع في ال citerne نشربوه الزويل، وما راش مقيومين الى حد الان، رانا عطشانين. راه جبنا تاع البلدية، بصح خطره في السيمانة احنا 4 ولا 5، بصح ما قامناش، وخطره غير انا نشرو citerne صغيرة وما لحقتش.